السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال يا ربي، ويلقاكم هذا الفيديو على خير وبخير ان شاء الله. وكيف العاده مع فيديو جديد، مع وصفه جديده، مع استفاده جديده ان شاء الله، لتعم الفائده على جميع الناس ان شاء الله. وكيف العاده جينا نهضروا على واحد لا غريب اللي كنعانيو منه بزاف، او هاد فيروس كورونا، ما كنعرفوش من واش لا غريب ولا فيروس اللي ضربنا، اللي تعاني من الكحبه او الكحه او السعال. هاد الوصفه اللي جميله ورائعه وديال جدودنا، واخا تشري السيرو، واخا تشري الدواء، واخا تشري الانتيبيوتيك، والو ما تيقضي فيك حتى شي حاجه. ولكن الا استخدمتي شي حاجه طبيعيه راه جميله ورائعه، وهذه مجربه، وهي اللي تنديرو كل عام فاش يجينا الكحبه، هي اللي تنديروها. تنديروها الوليدات الصغار، تنديروها لراسنا، اي واحد مرض عندنا تنصايبو سيرو حنا راسنا في الدار باش نبقاو نشربوه، والنتيجه تتبان ان شاء الله بحول الله على 3 ايام فقط. هاد السيرو هذا اللي ساهل بزاف البنات، وموجود يعني في اي دار، وفيه 2 مكونات، والمكون الاساسي والرئيسي هو هاد اللفت هذا اللي تتشوفوا معايا. اللفت اللي تنديرو في كسكسو، راه معروف. هاد اللفت هذا راه جميل ورائع، هو اللي تنديرو معاه مكون ديال سكر كلاصي باش كيعطينا واحد السيرو باش ناخذوه يوميا وراء العشاء، يعني في الليل. ما نبقاوش نشربوا الماء حتى لاخر لحظه من النوم، ناخذو معلقه ونعسو 3 ايام نداوموا عليها، وغادي تشوفوا النتيجه، وان شاء الله باذن الله غادي تخف عليكم الكحبه ان شاء الله، او الكحه او السعال، كل واحد وكيفاش يفهمها. وندوزو للطريقه ان شاء الله باذن الله. كيف ما كتشوفوا معايا، والطريقه ديالها سهله جدا. غناخذوا هاد اللفته هذه غنحكوها، هاد اللفته اللي تيكون فيها هاد اللون هذا الموف، غادي نحكوها في الحكاك ديالنا بالقشور ديالها من بعد ما نكونوا غسلناها مزيان، حيت غادي ناخذوا منها غير السيرو ديالها، واللي هو اللي غادي نخلطوه مع السكر كلاصي باش يطلق لينا واحد السيرو في الاخير ديالها. من بعد ما حكينا اللفته ديالنا غادي نزيدو عليها قليل من السكر كلاصي بحال هكا. راه غادي تطلق لينا واحد السيرو، هي راسها غادي نخليوها يعني نديروها في الصباح باش نقدروا ناكلوها في الليل. نديروها في الصباح باش تطلق لينا، ونقدروا نصايبوها بالليل، اولا صايبناها بالليل ان شاء الله حتى نخليوها نهار كامل حتى الليل وناكلوها. وراه رائعه كيف ما كتشوفوا معايا هنايا، راه كتطلق واحد السيرو، وهذاك السيرو هو اللي غادي ناكلوه بالمعلقه. كتاخدي معلقه بحال اللي كتاكلي واحد، بحال اللي كتاخدي السيرو صافي. ومن بعد غادي نغطيوها ونخليوها. وشكرا لكم بزاف، وكنتمنى انكم نكون فدتكم، وكنتمنى ما تبخلوش عليا بلي زابوني وبالاشتراك ان شاء الله، بالاشتراك وبلي لايك، عفوا سمحوا لي، وحيت القناه ديالي يلاه باديه. وشكرا لكم بزاف، وكنتمنى اني نكون كنفيدكم ولو غير شويه، وان شاء الله الى وصفه اخرى ان شاء الله باذن الله. شكرا لكم.